بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس الله شافي الله كافي. يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي. يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي. يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مبيد يا ودود الله شافي الله كافي. يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي. يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي. يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا رازق يا فتاح يا كبير يا مرتاح يا رازق يا رازق يا باعث يا وارث يا تواب يا رازق يا رازق يا محمود يا معبود يا ودود يا رازق يا رازق يا عزيز يا مهيمن يا متكبر يا رازق يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا غني يا طاهر يا مطهر يا منتصر يا غني يا غني يا مسبب الأسمام يا غفور يا غني يا غني يا مجير يا محسن يا متكرم يا غني يا غني يا منعم يا مفضل يا عظيم يا غني يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم يا خالق يا مصور يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مجيب يا كريم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا علي يا بصير يا ظهير يا كبير يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا طالب يا غانم يا شكور يا علي يا علي يا محسن يا مجمل يا مالك يا علي يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث
يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا كافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي. بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا حليم يا عزيز يا نور النور يا لا إله إلا أنت. سبحان المجيد سبحان الصبور سبحان البصير سبحان المانع سبحان القيوم سبحان البر سبحان المعافي سبحان الأول سبحان المعز سبحان الظاهر سبحان الشافي سبحان الكافي. هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الوهاب سبحان السلام سبحان المؤمن سبحان المهيمن سبحان المصور سبحان الناصر سبحان الواحد سبحان الأحد سبحان الفرد سبحان الرحيم سبحان المؤخر سبحان المقدم سبحان الضار سبحان النور سبحان الهادي سبحان المقدر سبحان الجليل سبحان المجيد سبحان الرقيب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. العظيم العلي العفو الرحمن الرحيم الرافع الرشيد الرزاق الرقيب. يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا متكبر يا الله يا مصور يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا عزيز يا الله يا عليم يا الله يا عدل يا الله يا حي يا الله يا الله يا قيوم يا الله
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم يا الله الصمد. بسم الله نطقت بالله، بسم الله سمعت بالله، بسم الله أبصرت بالله، بسم الله شعرت بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله اعتمدت على الله، بسم الله أسلمت لله، بسم الله آمنت بالله، بسم الله أيقنت بالله. سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم الوهاب، سبحان الله العلي الكبير. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم بذات بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. بسم الله والكبرياء لله، بسم الله والمسجد لله، بسم الله والنعمة لله، بسم الله والبقاء لله، بسم الله الخلاق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك. يا الله هو الله، يا الله يا الله أنت الله، يا الله يا الله ما شاء الله، يا الله يا الله سبحان الله، يا الله يا الله الحمد لله، يا الله الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا باسط، يا الله يا باسط، يا الله يا باسط. يا غني يا نافع، يا غني يا نافع، يا غني يا نافع، يا غني يا نافع. يا باقي يا كافي يا شافي يا هادي. يا غني يا رزاق، يا غني يا رزاق. يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل. يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل. يا معز يا مذل يا سميع، يا معز يا مذل يا سميع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع. الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا قابض. يا الله يا باسط، يا الله يا باسط، يا الله يا باسط. هو الله القابض، هو الله الباسط، هو الله الخافض، هو الله الرافع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع، يا خافض الرافع يا قابض الباسط. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. يا الله يا غني، يا الله يا مغني، يا الله يا الله يا مغني، يا الله يا غني، يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
يا غني المغني يا الله يا رب، يا غني المغني يا الله يا رب، الله يا قدوس الله يا سلام. سبحان الله وبحمده، الله يا رزاق الله يا باسط، سبحان الله وبحمده، الله يا بصير الله يا جبار، سبحان الله وبحمده، الله يا قدوس الله يا سلام، سبحان الله وبحمده، الله يا رزاق الله يا باسط، سبحان الله وبحمده، الله يا بصير الله يا جبار، الله سبحان الله وبحمده، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا رب يا الله يا رب، يا رب يا الله يا رب، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا رب يا الله يا رب يا الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. يا مبيد يا ودود يا كافي يا شافي، يا بعيد يا قريب يا كافي يا شافي، يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي، يا خالق يا بارئ يا كافي يا شافي، يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي، يا حنان يا منان يا كافي يا شافي، يا سميع يا عليم يا كافي يا شافي، يا ملك يا قدوس يا كافي يا شافي، يا سلام يا مؤمن يا كافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ويشفي صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه،
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اكشف البأس رب الناس إله الناس اكشف البأس رب الناس لا يكشف الكرب غيرك اللهم رب الناس أذهب البأس اشفه وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا أو يمشي لك إلى جنازة اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله أرقيك والله يشفيك. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا يكشف الكرب إلا أنت. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حي يا حليم، يا عزيز يا نور النور، يا لا إله إلا أنت. سبحان المجيد سبحان الصبور، سبحان البصير سبحان المانع، سبحان القيوم سبحان البر، سبحان المعافي سبحان الأول، سبحان المعز سبحان الظاهر، سبحان الشافي سبحان الكافي. هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الوهاب، سبحان السلام سبحان المؤمن، سبحان المهيمن سبحان المصور، سبحان الناصر سبحان الواحد، سبحان الأحد سبحان الفرد، سبحان الرحيم سبحان المؤخر، سبحان المقدم سبحان الضار، سبحان النور سبحان الهادي، سبحان المقدر سبحان الجليل، سبحان المجيد سبحان الرقيب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء، واصرف عني الضراء والبلاء والغموم وجميع الآفات، ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي، فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.